السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الدرس الثاني من دورة ريفت ميب اتشفاك. بهذا الدرس راح نكمل إن شاء الله بالشرح. شرح القوائم الرئيسية. راح نبلش بأهم قائمة وهي قائمة الفايل. تمام. بالنسبة لقائمة الفايل هون، إذا ضغطنا على كلمة فايل هون بيطلع عندي طبعا القوائم الرئيسية اللي بنشوفها بأغلب البرامج الهندسية أو بشكل عام بأغلب البرامج. تمام. مثل عندك هون خيار النيو اللي هي البدء بمشروع جديد، أو أوبن لفتح مشروع سابق، أو السيف لحفظ التغيرات أو التغييرات، والسيف آز لحفظ باسم إلى آخره. إكسبورت وهي التصدير بأكثر من صيغة مثل IFC، مثل IFC أو PDF أو CAD فايلز أو CAD فورمات عفوا. طبعا في عندي صيغ كثير راح نشوفها مثل GBXML، هي راح تفيدنا بتصدير المشروع أو بتصدير الحيزات اللي نحن عملناها وحسبنا لها الأحمال الحرارية مشان نحسن نفتح ونتعامل معها ببرنامج الهاب لحساب الأحمال الحرارية، طبعا لمقارنة النتائج مع بعضها. وطبعا مثل ما بنعرف برنامج الريفت هو هام جدا خلينا نقول نحن ممكن نعتمد عليه بحساب الأحمال الحرارية، وممكن كمان نعتبره مساعد لبرنامج الهاب بأنه نصدر لبرنامج الهاب الحيزات جاهزة كمساحات، خلينا نقول خواص الجدران، تمام، طبيعة الجدران والنوافذ إلى آخره. يعني مشان موضوع الانتقال الحراري أو معامل الانتقال الحراري يكون كله جاهز عنا. بصفي عندي بالهاب فقط عمليات بسيطة، تغييرات بسيطة، أو ضبط معادلات بسيطة، أو ضبط بارامترات بسيطة، وبعدها نستطيع من خلال برنامج الهاب حساب الأحمال الحرارية لهذه الحيزات. تمام. في عندي بعدها البرنت هي طباعة، طبعا كلوز هي لإغلاق البرنامج بشكل عام. في عندي نافذة مهمة جدا ضمن الفايل هي اسمها الاوبشنز. الاوبشنز هي الخيارات، طبعا هي خاصة ب يعني امور تنسيقية ضمن برنامج الريفت مو اكثر. في عندك الجنرال. بالنسبة للجنرال في عندك اول خيار هو السيف ريمايندر انترفال، هي خاص بموضوع التذكير بالحفظ. ماشي. تذكير بالحفظ بعد 15 دقيقة أو 30 دقيقة إلى آخره، فيك تتحكم من هون. أما synchronize with central reminder interval هي خاصة بالتذكير بالحفظ، ولكن عند العمل الجماعي على مشروع ضمن مشروع واحد. ممكن يشتغل مثلا الميكانيكي مع الكهربائي مع ممكن الصحية إلى آخره مع بعض، كلهم على مشروع واحد ضمن خاصية السينكرونايز المشاركة. فبهالحالة نحن ممكن نحن نعدل على زمن الحفظ أو التذكير بزمن الحفظ من خلال هذه الخيار. تمام. هون ممكن نحط احنا اسم المشروع، ماشي إلى آخره. هذا بشكل عام شرح بسيط لمين للجنرال. في عندي لليوزر انترفيس، طبعا هام جدا إذا أنا بدي أتحكم بإظهار أو إخفاء بعض القوائم الرئيسية. مثلا هون أنا فرضا مثلا كوني عم بشتغل بالسيستمز ما بيهمني مثلا اركتكتشر تظهر، أو ما بيهمني ستراكشر أو ستيل. مثلا ستراكشر ممكن نخفيه، نحن ما بدنا إياها مثلا، فبشيلها من هون. ممكن أبقى لستراكشر وأخفي منها مين عدة أقسام فرعية مثلا. تمام. أنا مثلا بدي أخفي الاركتكتشرال والستراكشر مثلا، بقول له اوكي. بنلاحظ هون انه راح عندي اول قائمتين رئيسيات اللي هي الاركتكتشر والستراكشر. تمام. اذا حبيت ارجع اظهرهم بنفس الاسلوب من فايل اوبشنز ثم يوزر انترفيس ثم ستراكشر والاركتكتشر. طبعا هاي بتخص موضوع الاختصارات، يعني ما كتير مهمة. الدبل كليك مثلا على اي عنصر شو بيعطينا، هاي يعني ما كتير بتهمني، خليه كله يعني تلقائي او كله محفوظ كما هو. الكالرز ممكن تهمني مع موضوع التحديد، مثلا إذا أنا بدي أتحكم بالتحديد أو أتحكم بلون الواجهة من الباك جراوند. تمام. أو لون التحديد، مثلا هون عامل لك سelection هو لونه أزرق، يعني بعد ما نحدد بيصير عندك لون عنصر أزرق. ممكن أخليه مثلا بدي إياه أخضر فرضا. تمام. هون البري سelection هو أحمر، يعني أنت لما تلوح بالماوس فوق العنصر قبل ما تحدده فبيكون لونه أحمر، ولما تحدده بصير لونه أخضر. تعال نجرب هاي العملية. هلا لاحظ كل ما أنا أو يعني لما ألوح فوق العنصر، هي اسمها بري سelection، بيظهر لونه إيش؟ بيظهر لونه أحمر، هي التلويح. أما لما حدده بصير لونه إيش؟ أخضر، كون أنا ضبط هالشي على الأخضر. أنا مثلا لا بدي أرجعه للأزرق، ما في مشكلة. خلينا على الكلر، خليه مثلا أنا بدي لا لونه يكون أزرق عند التحديد مثل ما هو موجود. تمام. طبعا الأليرت هي خاصة بموضوع التقاطعات. يعني هي بشكل عام أهم الأمور. مثل عندي هون الفايل لوكيشنز، هاي هامة. إذا حبيت أنا أظهر القالب الميكانيكي مباشرة لما أفتح الواجهة عشان ما أتعذب وأروح على براوز كل مرة، فيني قالب الميكانيكي مثلا ثبته هون. يعني
إذا سكرت هون ورجعنا للواجهة الافتتاحية ورحنا على النيو، بنلاحظ إنه القالب الميكانيكي هو ما موجود. بدي أضطر أروح على براوز في كل مرة لحتى أحصل على القالب الميكانيكي. طبعا في طريقة، لا أنت فيك تثبت القالب هون مباشرة. شلون؟ إذا رجعنا على المشروع، راح نرجع على المشروع هيك، رحنا على فايل، مثل ما قلنا اوبشنز، وفي عندي فايل لوكيشن، فيك بإشارة الزائد هون تضيف القالب اللي بدك اياه. طبعا ما ننسى المسار. ماشي، ما ننسى المسار ضمن التمبلت انجلش حصرا. تمام. بروح باخذ القالب اللي بدي اياه يظهر، مثلا وليكن اللي هو ميكانيكال ديفولت متريك الخاص بشغلنا. قل له اوبن. هلا هذا القالب خلاص تثبت معك على طول موجود. اذا قلت له اوكي ورحت للواجهة الافتتاحية قلت له نيو، بنلاحظ بالمستدلي صار عندك القالب جاهز ليكو ميكانيكال ديفولت متريك وهكذا، مشان ما أدخل بكل مرة للبراوز. إذا رجعنا للمشروع، رجعنا للفايل اوبشنز. يعني هذا كان شرح سريع لأهم الأوامر بالنسبة لي اللي بتهمني ضمن قائمة الفايل. تمام. هلا هاي بالنسبة لقائمة الفايل شرحناها بشكل مختصر وسريع. الدرس القادم إن شاء الله راح نشرح بقية التبويبات الرئيسية اللي بتهمني ضمن مشروع الHVAC. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.